سلام البنات، واش حوالكم؟ صحة فطوركم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصمتوا مليح وما يكونش رمضان مغلبكم ومتعبكم. يحسن عونكم يا ربي، وربي يتقبل منا اجمعين. جيتكم اليوم فيديو جديد وروتين جديد وفطور جديد من نهار من ايام الشهر الفضيل. هنا كما تشوفوا بديت la vidéo تاعي، كما تشوفوا الصباح رانا اخت سرافت، قلت لكم اللي عودوا مدمين بزاف مليحت لهم الكريستو. الكريستو رنخيهم غير في الماء والكريستو، ومن بعد حكيهم بالصابون الطرف يطلعوا يشعلوا. هذه هي يعني معتمدتها كيما هاك. ساعات كي تعود serviette واحدة نغسلها مع الماء، من بعد كي تعود ماهيش خامجه خفيفة بالليزيس وقطره جافيل وتنشريها. وكي يعودوا عندك متلمين كيما هاك مع الطبه تاع الكسرة والسرافت والطابليات، مليح تنخيهم الصح في الكريستو، كيما تحطيهم بعد يطلقوا هذاك الليدام، تخليهم مدة ربع ساعة ولا نص ساعة في الماء سخون، لازم يكون الماء سخون مغلي، ومن بعديك تحكيهم بالصابون تاع الحجر راح يطلعوا لك يشعلوا. قلت لكم لهنايا وسي هنايا جمعت لكم بين نهارين، نهار بقبل ونهار تاع البارح. mais اليوم ما قدرتش نصور الطاولة، درك نحكي لكم واش صرالي اخر دقيقة، تبعوا معايا la vidéo. هنا وسي درت الشوربة عفوا la soupe هذيك جديدة. هذه la soupe نقول لكم في الغرب يقولوا لها الحريره، احنا نقولوا la soupe ولا légumes، mais هما يقولوا الحريره، يديروها بنفس الطريقة هذه بعد اللي ندير فيها ويمكسيوها ويضيفوا لها بعض الاضافات تاع التوابل. احنا قلت لكم ما نستعملوش في الشرق التوابل بزاف، نستعملوا beaucoup plus راس الحانوت والفلفل الكحل الكركم والعكري، هذا هم التوابل اللي نستعملوهم. وكاين اللي ما يستعملش بزاف كيما تلقاها تستعمل حاجة واحدة، يا فلفل الكحل يا راس الحانوت، كل واحد وكيف ما يحب يطيب. وكاين اللي ما يولموش اصلا فلفل الكحل، يقول لك يوجعوا فيه المرض، كيما حنايا في دارنا ماما ممنوع طيب الفلفل الكحل، مانع عليها اصلا، بابا يقول لك يوجعوا ما لازمش طيب بيه. لهنا وسي درت شوية تليتلي، درت نص كيلو تليتلي، ما قدرناش ناكلو. قلت لكم في الفطور تاكلي طرف شوربة ولا هكا طرف بوراك وحاجه خفيفة سلاطه وتحبسي l'appétit تتكوبا. هنايا قلت لكم درت تليتلي ولا قعد خيانة عندي الاولاد فاطرين، قعد اليوم وغدوه زادوا تغداوه. كي تقعد لكم الماكلة ماهيش فين دامه، تلقاوها للغدا تلقاوها للغدوه، تزيدوا تضيفوها في الفطور. Surtout الدار بعد اللي يقعدوا فيها الاولاد ما تخافش خلاص كي تفضل لها الماكلة. لهنا هاني نجمر فيه، درتو باللحم ودرت la sauce تاعو قليله، جا بنين عسل. كاينين les pâtes هذوما في بعض المناطق تاعنا يديروه ابيض بلا طماطم، تليتلي ابيض. انا jamais سيت الحاجة بيضة، نشتي نطيب الطماطم surtout les pâtes. بعد هنا رحيت la soupe تاعي، هنا راني نخبز في الكسرة وسي. شوفوا الكسرة الطاجين كي عدت صايمه ومريضه، قلت لكم la tension والله العظيم مؤخرا كي زدت رجعت للطبيب مانع عليا الطاجين خلاص. كي نخبز الكسرة même ندير 3 خبزات 4، من بعد كي تبرد عليا لحمي كاملة تولي تسطر، ما نقدرش حتى واحد يقيسني هيك على لحمي. كي رحت للطبيب وحكيت له قال لي évitez، قال لي الطاجين ما بقيتيش تخبزي. mais كيما تعرفوا الانسان ما عندوش على من يعول، وتسخفي عجدك تاع الكسرة طيبيه لوليداتك ولا راجلك، لازم تنوضي ولازم تخبزي، ما عندك على من تعاولي. كيما انا قلت لكم ماما بعيدة عليا، ما خص كون جات ماما قريبه راح تعيني بجدك تاع الكسرة، اختي وسي بعيدة. عزوزتي انسانه مراة كبيرة ما نقدرش خلاص نطلبها في الكسرة ولا شوفوا الانسان هذايا المريض مليح، الصغير هو اللي يزيد في الكبير، ماشي الكبير هو اللي يخبز كيما نقولوا ولا يمد الكسرة. انا عندي انا ما نقدرش، انا 18 سنة اني صايمه والله العظيم ما نطلبش خلاص ديك الكسرة من عند اي انسان. نهار نقدر نخبز الكسرة، نهار ما نقدرش نشري الخبز، وهي رايحة كيما هكا. لهنا كيما تشوفوا هاني حنزيد نطيب الشوربة تاعي لهنا جديدة. لهنا في الكوزينة انا هاني نتفتف في الفطور، واني حاطه الكاميرا نصور، والزوجة وقاعد منيها لا تيتوانس معايا، ما عمبالوش بلي قاعدة نصور. وساعة كيما تعرفوا الرجالة كيما قلت لكم في رمضان ويحكم عليهم رمضان، كي يعود معاك في الكوزينة شوفي ويمد لك اي remarque كيما نقولوا في الكوزينة، يقول لك كيما نقولوا هذه علاه ما درتيهاش كي هكا، ولا علاه ما حطيتيهاش كيما هكا، ولا الرجالة اللي يحكم عليهم رمضان كامل كيما هكا، يبان عليك غير تسكتي. وفرات وتفوتيها، تحطي روحك ما سمعتيش ولا ترجعي كيما نقولوا بجواب ما يكونش، ما تزيديش تشعلي تصبي كيما نقولوا الزيت على النار. اسكتي فوتيها وفرات. Sinon قلت لكم شوفوا، كون مثلا انت يعود معاك في الكوزينة كيما هكا وتكوني انت قلقانة déjà حاكم عليك الصيام ويمد لك اي remarque ولا اي حاجة يهضرها معاك وتزيدي انت تنوضي تشعلي فيه، الراجل ما يتقبلش المراة انها تشعل فيه. راح هذيك كبر بيناتكم المشكل وتعقبوا النهار هذاك تعقبوه اكحل. كاينين رجاله اخرى في رمضان يعني راني نسمعوا العجب، تلقاه يقلب السني، تلقاه يكسر، تلقاه يبا. احنا نحطوا مروحنا شوية ما نوصلوش الامور توصل للكبيره، surtout كي يعودوا عندك اولاد، بعد الاولاد مساكن يتخلعوا من الحس. انت ممكن تلاوي ولا هو ممكن يفوت هذيك العركه، mais الاولاد راح تقعد لهم وتاثر على النفسية تاعهم. لهنا كيما قلت لكم هاني الموس لهنايا شيطني الموس جديد، حاسب روحه جديد وهو حافي، حتى ما كملت بهزت رحت مضيته. الشوربة تاعي هنا درت شوربة تاع دويده خفيفة، قلت لكم ملي دخل رمضان درت تاع لسان عصفور، درت الفريك، اليوم زدت درت تاع دويده. انايا ولادي ناكلو غير les soupes، الشوربة حبستها خلاص. كيما في الفطور كيما نبدا فطوري بعد تلقاني نحكم هذيك الغرفيه تاع la soupe وماهيش معمره، نحطها même pas نص ناكلها هكاك حرفي، ومن بعد باه تلقاني نزيد نذوق شوية من deuxième plat. ساعات الكسرة والخبز ما نذوقهمش خلاص. ربي قوينا وربي يعينا في النهار هذا. قلت لكم اللي ندير فيه الفطور. لهنا aussi كان جارتي ربي يحفظها بعثت لي خبزه ونص كسره سخونة، نقول لها ربي يعيشك ويجعلها في ميزان حسناتك. وحدها مسكينه كي هكا كي تعود عندها الكسرة زايدة ولا تبعث لي، ما انا ما نطلب ما نطبطب، هي وحدها تبعث لي. وشوفوا اي انسان surtout في رمضان بعد اللي دار حاجة خير راح يلقاها، راح تقعد له مخبيتها ويلقاها عند ربي سبحانه. Surtout كي تخرجي كسره من دارك ولا تخرجي ماكله ولا تخرجي يعود في مقدوره انه يصدق وعن باله بالهذيك الدار كيما نقولوا تحتاج الكسرة اللي عليها كيما نقولوا مراض ولا اللي يعود في مقدوره يعني ما يبخلش روحه. راهي كيما نقولوا الصدقة قال لك ترفع البلاء، الصدقة راهي مليحة بزاف surtout اللي خرج الماكلة من دارو. لهنا قلت لكم هاني راح نتفتف الشوربة تاعي، هنا راني قاعدة نتفتف ونقص في اللحم. هنا قلت لكم الزوج مني قاعد يتوانس، هاني نسمع هاني رجع له. ولهنا aussi قلت لكم هذا يا نهار واش صرالي فيه. شوفوا نهار كامل عقبته على الكيف. خدمت خدمتي، صمت صيامي، ما درت لهنايا درك تشوفوا مع la soupe هذيا، مع الشوربة درت البوراك تاعي طيبته، شويت الفلفل شويت الطماطم، راح ندير الحميص، درت هذوك les brochettes تاع les escalopes مشويين درتهم marinés مع الكبده، درتهم في les broches تاعهم باه نشويهم. قعدت نص ساعة للاذان. صرات لي حاجة اللي jamais في حياتي صرات لي، ما انا قلت ممكن يكون السكر طاح لي بين لحظة بين في رمشه عين، صدقوني والله العظيم راني شفت الموت. العرق بكميات كبيرة يخرج مني، الرجفة، الردكه في قلبي، واعزكم الله نتباوع نتباوع نتوابع وكاني وكون ما حكمتش روحي راح يروح لي النهار ونتقيا. التباوي هذاك حكمته بالسيف باه ما نتقياش. ما فهمتش est-ce que انايا الاعراض تاع la tension كي تطلع لي ما ديرليش الاعراض هذه، la tension نعرف الاعراض تاعها كي تطلع، انا شكيت فيه السكر هبط لي وما نعرف الاعراض تاع السكر كي يهبط كيما هيك التعرق هذيك والرجفه والردكه هذيك تاع القلب، شكيت فيها السكر وما نعرف. انا من بخلاف قلت لكم la tension ما عندي حتى مرض اخر، mais ما عم باليش عاد الصيام السكر يطيح الانسان، ما فهمتش الاعراض هذه. قلت نزيد كي نشوف كون تزيد تعاود لي خطره اخرى اروح للطبيب ونحكي له هذه الاعراض ونشوف واش يقول لي، est-ce que يعطيني les analyses ولا يشوفوا يقيسوا لي يفقدوا لي السكر تاعي. ربي يلطف بينا وفرات وربي يسترنا ويستر جميع أمة محمد أجمعين يا ربي. هنا كيما تشوفوا la farce تاع البوراك درت ال viande hachée لهنايا درتو مخلط مسكالوب واللحم، رحيت انا الشامبينيون، درت البصل الثوم التوابل، ودرك نزيد هنايا البطاطا نديرها وحدها aussi. ودرت درت درت les cigales، درت البريكات هذوك انا بالعظمه. البريكات هذوك ما ناكلهمش في الفطور، في الفطور ناكلو غير les cigales هذوك. البريكات هذوك ناكلوهم كيما انا قلت لكم في الفطور ما ناكلش ياسر. من بعد كي يفوت عليا وقت جويها 10:30 11 نجوع ناكلها البوراكه تاعي. ومن تما السحور ما نسحرش، السحور نوض ناكل كعبه ياغورت وفرات ونشرب الماء، والزوج وولدي ياكلوها في السحور البوراكه تاعهم، البريكه ياكلوها في السحور مع الشوربة مع deuxième plat، مع ساعات كيما يكون deuxième plat نقلي لهم العظام، ندير لهم ال thon. المهم لازم نرافق لهم مع الشوربة حاجة اخرى باه يسحروا بها. قلت لكم ما يحبوش يسحروا بالحليب. وبناتي كي صاموا ال week-end، صاموا جمعه وسبت، يحبوا يسحروا بالكرواسون والحليب، كل واحد كيف ما. اليومين هذوكا كاين نص اللي يسحر بالماكله ونص اللي يسحر بالحليب. لهنا les escalopes تاعي شوفوا نقصهم شوية كبار كيما هكا على معاه باه ما نكترش les brochettes، ما نكترش مع التعب والعيا يحكم الوقت ويغلب. قصيتهم هكا كبار باه كل واحد ندير له ثلاثة ثلاثة ويجيو معمرين وفرات، ما نكترش عليا الوحاي تاع الشوا. شوفوا بالنسبة للتحليات من دخل رمضان لا تحليات لا والو. علاه؟ قلت لكم شهر الرحمة لهنا في بلادنا احنا نقولوا شهر الرحمة، mais احنا ماناش بلاد تجار، بلاد الكفار. imaginez البنان وصل الكيلو تاعو 70,000، ال fraise aussi وصلت ل50,000. الله المستعان. واش تشري بهذا؟ حتى كنا باه نشريو كيما نقولوا البنان وال fraise غير باه نديرو بهم التحليات ماشي ال dessert ولا وهكاكا. وحرموا الزوالي انه يشري. ربي يتولاهم وفرات في الشهر الفضيل هذايا. الناس ما فهمتش، الانسان راهو يصوم نهار كامل ويحسب روحه يصلي ويقرا القران وهو يعني عاملها كحلة. ربي يلطف بينا، ربي يلطف بينا وامه محمد يا ربي. ما فهمناش. راهو العام كيما نقولوا اللي يروح خير من العام اللي يجي، راهو ماشي غير وين الغلاء هذا اللي راح يحرم في الزوالي انه يشهي وليداته ولا يقضي لاسرته. ربي يعيننا ان شاء الله يا ربي. هنا كيما تشوفوا البريكه تاعي هنايا انايا البصل اللي قلت لكم نديرو مع la farce، ما نديروش اخضر. هنا ما كانش عندي المعدنوس، درت ال viande hachée ودرت الواحد البطاطا تاعي، الفرماج، العظمة. لهنا السكالوب قلت لكم نديرو mariné كيما هكا باه يجي بنين. قلت لكم التحليات ماناش قاعدة نديرو بسبب الغلاء هذايا. وانا التحليات هذوك تاع الكاطو تاع نشا وال flan ما نكذبش عليكم ما يعجبونيش، ما نعتبرهمش تحليات. وحتى باه ديري تشيز كيك وديري الحوايج هذوك التحليات هذوك انا يسقامولك، كان هذيك تاع الشوكولاتة الفستق ولا même الشيكولا العادية وغاليه. رانا غير مع ال flan، ربي يخلينا مع ال flan خير من ما كانش. هكاك نحمدو ربي على النعمه، ربي يدومها نعمه يا ربي. هنا كيما تشوفوا les brochettes تاعي شويتهم في المقلاة الهوائية هذه، جاو على الكيف خير من ضالي ديريهم في الزيت ولا ديريهم في راهي منحي عليا هانه كبيرة هذه الوحدة والله العظيم. يقول لك حاجة في الدار خير من صبارديها، بالفعل تنحي عليك تنقص عليك. لهنا شوفوا الفيديو راح يكمل، راح نقول لكم حبيبتي ديري لي ال j'aime، واللي دخلت جديدة معايا نقولها مرحبا بك، ديري لي متابعه فضلا وليس امرا. تهلاو في روحكم حبوباتي، سلام. شهر الخير وحب.